تسجيلات إمام الزمان تقدم وقفة وفاء مع هؤلاء أكثر من 28 خبير فصلوا بسبب هذا الكلب الحقير السفير المندس الذي للأسف أمر وزارة الأوقاف ومصلحة هؤلاء. كلمة الخطباء يلقيها الشيخ إرشاد الهاجري إمام مسجد بن باز، فليتفضل مأجورا ومشكورا. الحمد لله الذي أعز جنده وهدم البعثيين وحده، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده من 15 سنة الدفاع عن الكويت وعن شرعيتها وعن رجالها وعن الخليج وعن الحق، وكنا نبراس في ذلك، وقد دافعنا عن الكويت أيام الغزو في السعودية وفي مصر وفي جميع أقطار الدنيا. فعندما جاء هذا الخبيث هذا البعثي وقبله القذافي المدسوس، فعندما قمنا ندعو عليه بدعوة الله على الظالمين، قامت وزارة الأوقاف بالإرهاب وكأننا صعاليك عندها، لم تجازينا بكلمة ولا كتاب شكر، وكنا نخطب في المنابر ونختم القرآن في الصلوات، فلم يجازوننا إلا بطرد من الإمامة وفصل، ولم يكتفوا بذلك بل قاموا بطردنا من مساكننا. القانون عند وزارة الأوقاف أن الإمام إذا طرد يكون له مهلة أكثر من 3 شهور، أما الذين طردوا بسبب البعث لم يعطوهم مهلة حتى 7 أيام، فطردوني وأبنائي في الشارع من السكن الذي في الأحمدي بسبب هذا الخنزير، لأن الخنزير يعلم أن له خنازير في الأوقاف لا يخافون الله ويقومون بالإرهاب، ولكن كلمة الحق لا يقف في وجهها طوفان. وقد خاطبنا وزير الأوقاف ونشرنا المسألة في الجرائد، وكانت بيننا وبين أخواننا ولا نريد أن نعلنها، ولكن عندما طغوا وتوفوا علينا وزارة الأوقاف ولا حكومات تستطيع أن تقوم بوجه الشعوب، لأن الشعوب كلمتها ستصل وهي المنتصرة، لأن الله عز وجل مع المؤمنين وسوف ننتصر وستتوحد الأمة. لا جنسية بعد اليوم، جميعنا مسلمين، لنا آدم البشرية جميعا. والسلام عليكم.